السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألف مرحبا بكم دائما في قناتكم الطبخ سلمى أسماء. وصفات اليوم إن شاء الله عبارة على مافينز أو كيكات صغيورين أو دي مادلين بالشوكولات. طريقة تحضير جد سهلة وسريعة، يعني اكسبريس دغيا تصاوبهم إن شاء الله. والخاصية ديالهم أن ما فيهمش البيض، يعني بالنسبة للناس اللي عندهم حساسية ديال البيض أو لا ما كيبغوش يستعملوا البيض في الحلويات، أو لا شي مرات كتعرفوا كنكونوا مأولين نديروا شي حاجة كتمشي للثلاجة ما كاينش البيض، يعني في عوض ما تبقي عاد ما الواحد كيعكس شي مرة يخرج ولا هادي بسرعة كتصاوبيها بلا بيض، والنتيجة هائلة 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 بزاف. كنتمنى ان شاء الله انهم ينالوا الاعجاب ديالكم ونجربوهم. نبداو على بركه الله في المقادير. بالنسبه للمقادير غادي نحتاج بالنسبه للطحين، عندي هنايا ما بين 150 حتى 160 غرام ديال الطحين مع واحد القبصه ديال الملحه، 50 غرام ديال حبيبات الشوكولات او ممكن اكثر او اقل على حسب الذوق. عندي هنايا واحد الكاس الا ربع ديال الزيت نباتيه العاديه او ما يعادل واحد 90 غرام ديال الزيت نباتيه. عندي كاس ديال الماء عادي، يعني ما ندفيوه ما والو، ماء عادي او ما يعادل 135 مليلتر ديال الماء. كيس ديال السكر فانيلا 8 غرام. عندي هنايا تقريبا واحد الكاس مع مرش بزاف ديال السكر، انا خلطت انا السكر البني مع السكر الابيض، 50 غرام ديال السكر العادي و50 غرام ديال السكر البني. نص معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه الكيماويه اولا البيكين باودر تقريبا واحد 5 غرام، وواحد الراس المعلقه ديال بيكربونات، غير راس المعلقه ما تكثروش منها بزاف. وهنايا عندي تقريبا واحد 40 غرام ديال البودره ديال الكاكاو المر. صافي فهادو هما المقادير بحال شفتوا معايا، ندوزو دابا على بركه الله لطريقه التحضير. اللي زوين في هاد الوصفه كذلك ان ما كنحتاجوش الطراب، ما كنحتاجوش الطراب الكهربائي ولا خلاط، يعني كلشي غادي نديروه في البول على هذا الشكل هذا. غادي نغربلوا المواد الجافه كامله اللي هي الطحين مع ديك القبصه ديال الملحه، بودره الكاكاو المر، البيكربونات وخميرات الحلوه، السكر البني والسكر العادي او السكر سنيده، وكذلك السكر فانيلا، يعني كلشي دقه واحده. وغادي نحاول نغربل هاد العناصر هادو كاملين مزيان. غادي نجي هنايا في الوسط وغادي ندير المواد السائله اللي هي الماء، بسم الله، وكذلك الزيت. كنخلطوا كلشي هكا غير بالطراب اليدوي. الخليط اللي كنحصلوا عليه هو هذا، خليط اللي كيكون ثقيل هانتوما على هذا الشكل هذا هو الخليط باش تشوفوا القوام ديالو. ودابا غادي نضيف حبيبات الشوكولات، ما نضيفهمش كاملين، غنحتفظ بواحد شويه هكا، غادي نحتفظ باش غادي نديروهم من الفوق. وغادي نخلط. كتجي يعني وصفه اسهل وصفه في العالم ممكن انكم تصاوبوها، سريعه، والمهم انها زوينه في المذاق بزاف. كنوجدوا هنا القالب ديال الكاب كيك وكنديروا له هاد لي كيسات هادو ديال الورق، وغادي نبداو دابا نعمروا. ممكن كذلك انكم تستعملوا سميتهم هادوك القوالب ديال السيليكون كيكونوا فرديين، ويعني ما غتحتاجوش ديروا فيهم هاد لي كيسات. غير انا سبحان الله ما عنديش معاهم بزاف، ما عرفتش علاش، عندي منهم بزاف ديال هادشي ديال السيليكون، والصراحه كنفضل نستعملهم غير ملي كنكون غندير شي حاجه يعني اللي غتمشي للثلاجه اولا الكونجيلاتور. انا في الفران ما عرفتش علاش ما عرفتش ما كيعجبونيش بزاف، ما عرفتش شي وحده بحالي ولا غير انا اللي عندي هذا المشكل. المهم بحال كتشوفوا غادي نعمروا هكا لحد 3-4، يعني ما نعمرهمش بزاف، نخليو لهم فين يطلعوا. غادي نشدوهم ونضربوهم هكا فوق سطح العمل حتى يتقادوا شويه الوجه ديالهم، ومن بعد غادي ندخلهم الفران يكون مسخن على درجه حراره متوسطه، يعني واحد 180 درجه، وغادي نديرهم في الرف المتوسط من الفرن، والنار من الفوق ومن التحت كذلك واحد المده ديال 15 حتى ل 20 دقيقه. انا عاده كياخذوا لي 18 دقيقه بالضبط. المهم نديروا فيه واحد لو بيك فروي كيخرج لكم ناشف، صافي كتعرفوا بانهم طاب. اسمحوا لي رانا نسيت هذوك الحبيبات الشوكولاط اللي كنت قبيله نخليو نحتفظوا بشويه، فقبل ما ندخلوا الفران كنديروا هكا واحد شويه ديال الحبيبات من الفوق. ها انتم بحال كتشوفوا، عاد ندخلوا ان شاء الله
للفران. ها هما طابوا لنا هذوك الكيكات ديالنا، هما طابوا تقريبا بحال اللي قلت لكم واحد 15 حتى ل 20 دقيقه. كنخرجوهم من الفران كنخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق قبل ما نحيدوهم من هذوك لي مول ديالهم صافي، وكنخليهم يبردوا تماما وكنقدموهم بالصحه والراحه. وصفه بحال اللي شفتوا سهله وسريعه والنتيجه ديالها زوينه. هانتوما شوفوا كيفاش كيجيو. دابا راه مازال سخونين شويه، دافين ماشي سخونين بزاف، كيجيو على هذا الشكل هذا. نتمنى ان الصوره تكون عندكم واضحه. فهنا وصلنا للنهايه ديال الوصفه. نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، واي تساؤل عندكم او استفسار او اقتراح خليوه لي تحت في التعليقات ديالكم. ما تنساوش ديروا جيم الفيديو اذا عجبكم، تبارطاجيو وكذلك تشتركوا في القناه بالضغط على الزر الاحمر اشتراك او سابوني او سبسكرايب. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.